Mes chers élèves, bonjour, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire une nouvelle leçon. Séquence 2, négocier le projet. Séquence 3. Rédiger une lettre pour demander une autorisation. في هاد السيكونس هادي غادي المطلوب منا اننا نصيبوا ولا ننشئوا واحد الرساله ديال طلب السماح او تفويض او الاذن. Activité lecture 1 يعني هاد النشاط الاول في هاد لا lecture 1 identifier les caractéristiques d'une lettre conventionnelle. تحديد لي كاركتيرستيك وهما المميزات او الخصائص ديال واحد لا لتر الرساله اللي تتكون رساله اداريه. Je lis silencieusement les deux lettres suivantes. غادي نقرا بتأني جوج ديال الرسائل اللي عندنا. فاول رساله عندنا لا لتر 1 هي هاد الرساله اللي قدامنا. من بعد غادي نتعرفوا على الرساله الثانيه. اذا دوم حنا فاتحين هاد لاباج هادي، اذا غادي نقراو لا لتر 1. Lettre 1. Demande d'autorisation d'utiliser les locaux du collège. يعني طلب الرخصة لاستعمال المرافق ديال المؤسسة. فكان هذا هو العنوان ديال لا لتر 1. إذا غنشوفوا هنا هاد لي رونسينيومون. أشرف الناصري 33 rue Karama 30000 فاس أشرف الناصري @gmail.com. هادو شنو تنسميوهم؟ تنسميهم في لا لتر كونفونسيونيل، تنسميهم لي كوردوني ديال من ديال ليكسبيديتور. ليكسبيديتور شكون هو؟ وهو المرسل اللي تيرسلنا الرساله. اذا هادو تيتسموا لي كوردوني ديال من ديال ليكسبيديتور. امور عندنا هنا فاس لو 22 سبتمبر 2017. فعندنا هنايا لو ليو لا دات ديال من ديال ليكسبيديتور، لو ليو اي لا دات ديال ليكسبيديتور ديال المرسل ديال الرساله، هو اللي تيبعث الرساله. اما بالنسبه لهذا لو تيتر هذا اللي عندنا فيه مسيو لو ديريكتور دو كوليج النور فاس، فهذا هو المستقبل، هذاك الشخص اللي تترسل له الرساله، المستقبل اللي توصل بالرساله. اذا هو شكون؟ هو لو ديستيناتير. اذا عندنا هنا l'expéditeur, destinataire, lieu et date ديالاش ديال l'expéditeur, lieu et date de l'expéditeur. فهنا تعرفنا في اول شيء خصنا نعرفوا فين تيتموضعوا هاد لي زانفورماسيون كل بلاصه فين تتحط. فهنا اول شيء تنحطوا العنوان ولي كوردوني ديال l'expéditeur. تنمشيو على اليمين تنكتبوا lieu et date ديال l'expéditeur. تنجيو ننزلوا شويه ونجيو في الوسط وتنكتبوا كذلك لي كوردوني ديال لو ديستيناتير. حتى لهنا نتمنى ان كل شيء يكون واضح. اذا غادي نواصلوا باش نشوفوا لوبجي دو مون دوتوريزاسيون. فكان الموضوع وهو طلب رخصه او نقولوا سماح او تفويض او اذن، كيف ما قلت لكم رخصه. عندنا هنا مسيو لو ديريكتور. شنو تنسميو هاد العباره هادي؟ وهي فورمول دابيل، ولا بد انكم تعرفوا هاد لي تيرم هادو. مسيو لو ديريكتور تنسميوها وهي فورمول دابيل. غادي نجيو لهاد الفقره هادي. Dans le cadre des activités culturelles organisées par notre établissement pour fêter la journée mondiale de la planète et au nom du club de l'environnement de notre collège, je sollicite votre autorisation pour accueillir 4 membres de l'association française Agir pour la planète qui animeront un atelier de recyclage pour les élèves de notre collège. Ces activités visent à sensibiliser les jeunes à la protection de l'environnement et l'importance de tri des déchets et du recyclage dans la préservation et la sauvegarde des ressources naturelles. Cet événement aura lieu le 22 avril dans la cour du collège. Je tiens à vous préciser que la participation à cette manifestation concerne essentiellement les élèves de la 3e année. Le nombre maximum de personnes attendu est estimé à 10. Vous trouverez 6 juin la liste des personnes mandatées pour assurer la bonne organisation de l'événement et leurs coordonnées. فعندنا من ضمن حتى لهاد لا بارتي هادي
وغادي نزيدو على هاد العنين هذا je reste à votre disposition pour tout renseignement complémentaire que vous jugeriez utile. فهنايا هاد لا بارتي من هنا حتى لهنا تنسميوها لو كور دو لا لتر. لو كور دو لا لتر. اخر شي عندنا هاد لا لين هذا dans l'espoir d'une réponse favorable، يعني في انتظار واحد الرد ايجابي je veux prie d'agréer monsieur le directeur. يعني في انتظار واحد الرد اللي هو ايجابي تنتمنى من سيادتكم monsieur le directeur l'assurance de ma considération distinguée. فهنا هاد العبارة هذه تنسميوها formule de politesse. Dans l'espoir d'une réponse favorable, je veux prie d'agréer monsieur le directeur l'assurance de ma considération distinguée. هاد العبارة هذه تنسميوها formule de politesse. دائما تتكون في الأخير ديال واحد لا لتر هذه وسيرتو تتكون في لا لتر conventionnelle اللي هي إدارية بالضرورة تكون إدارية تتكون عندها واحد لا فورمول دو بوليتيس. وأخير تنلقاو واحد يعني لو نون لو برينون اي لا سيناتور ديال المرسل. تلقاو لو نون اي لو برينون كذلك تنشوفوا واحد لا سيناتور ديال قلنا ديال ليكسبيديتور المرسل. اخر شيء عندنا في هاد لا لتر هادي كذلك عندنا بيس جوانت. لي بيس جوانت هما هادوك الوثائق المرفقه مع هذيك لا لتر. تتكون عندنا لا لتر مكتوبه وتيكونوا دي بيس جوانت واحد الوثائق مع هذيك لا لتر تنسميهم لي بيس جوانت ليست افيك كوردوني. فهذا اون جينيرال الشرح ديال واحد لا لتر اللي تتكون لتر كونفونسيونيل بمعنى واحد الرساله اللي هي اداريه تتكتب بهذا الشكل هذا مع الاحترام ديالاش اعيد بعجاله اننا ضروري في هاد لا لتر هادي اننا نكتبوا هنايا لي كوردوني ديال ليكسبيديتور. نكتبوا هنايا غادي نبعدو نجيو يعني في الوسط ونخليو كيف ما تشوفوا هنا تلاحظوا كاينين لي سباس وهكا وتنهبطوا شويه باش نخليو نفس لي سباس اللي كاين هنا تيكون هنا تقريبا باش يكون هذيك الرساله ديالنا تكون مكتوبه على احسن وجه. اذا هنا تنكتبوا لي كوردوني ديال لو ديسيناتور. هنا تنكتبوا ليو اي دات ديال ليكسبيديتور ديال المرسل. هنا المستقبل اللي توصل بهذيك الرساله. تنجيو هنايا تنكتبوا لوبجي الهدف من هذه الرساله هي دوموند دوتوريزاسيون يعني طلب رخصه او لا سماح او لا تفويض او لا نسميوها كيف ما بغيتو. المهم هنا تنطلبوا واحد الرخصه. تنهبطوا تكون عندنا الفورميل دابيل اما مسيو ديريكتور ولا مدام لا ديريكتريس ولا المهم تنشوفوا حنا باعتين لهاد الرساله هذه. هاد الموضوع اللي تيكون لداخل تيتسمى لو كور دو لا لتر. وقبل يعني ما تنختموا هاد الرساله ديالنا ولا بد من اننا تنخليو واحد لا ليل تنكتبوا فيه الفورميل دو بوليتيس واحد العباره اللي هي ديال الاحترام والتقدير لانها رساله اداريه تنكون راسل لها واحد الشخص اللي هو كبر منا لا مكانه ولا هبه. فتيكون يعني تيخصنا وجب علينا اننا نكتبوا واحد الفورمول دو بوليتيس واحد العباره ديال الاحترام والتقدير. اذا تيكون في الاخر لا سيناتور الاسم وكذلك الكونيا ديال ليكسبيديتور وتنخليو لا سيناتور. الا كانت في حاله ما كاين عندنا لي بياس جوا يعني الوثائق اللي تنقدروا اننا نجوانيوهم مع هذيك لا لتر فتنكتبوا بي جي بياس جوانت ليست افيك كوردوني. من بعد ما شرحت لكم هاد لا لتر هادي جيدا فغادي نمر باش نشوفوا لا دوزيام لتر اللي كاين عندنا في لا باج 15. فعندنا هنايا لا لتر 2 دوموند دوتوريزاسيون ديتيليزي اون ايماج يعني طلب رخصه لاستعمال واحد الصوره. فلاحظوا جيدا باش نشوفوا لا كومباريزون ما بين هاد لا لتر ما بين لا لتر 2 اي لا لتر 1. فعندنا هنايا فاس لو 3 2018 وبالنسبه عندنا هنايا شير امي رشيد salut مرحبا j'ai écrit cette lettre pour te demander une faveur يعني تنكتب لك هذه الرساله من اجل اني نطلب منك واحد الطلب. cette année هاد السنه à l'occasion de la journée mondiale de la planète qui aura lieu le 22 avril يعني هاد السنه بالمناسبه ديال اليوم العالمي
de la planète qui aura lieu li غادي تحدد نهار le 22 avril. Je compte réaliser une film éducatif intitulé يعني بغيت نصايب واحد الفيلم اللي هو توعوي ومميز. علاش؟ على لو سورس دو في، عندنا على الماء والمنبع ديال لانه منبع الحياه. qui a pour but de montrer l'importance de l'eau et les risques de gaspillage de cette richesse. يعني اللي الهدف ديالو باش نبينوا الأهمية ديال الماء و لو ريسك اي لي ريسك يعني والاضرار ديال الضياع نتاعو. لو غاسبياج وهو ان نضيعوه ولا نهدروه هباء. دو سيت ريشيس ديال هذا الغنى اللي هو الماء sur la vie de tous les êtres vivants. يعني هاد المخاطر ديال الضياع ديالو على جميع الكائنات الحية sur la planète. Puisse-je utiliser ta photo nommée وغادي طلبت منك باش نستعمل هاد الفوتو ديالك اللي تتسمى ديزير بوبليي سور طون بلوغ اللي انت يعني مروجها في طون بلوغ. مي فوتو سوفونير اللي عندي دابا انا ما بين التصاور ديالي ولي سوفونير ديالي جو مون سيرفيري كوم اريير بلان بور لو مونتاج دون سيكونس فيديو. يعني طلبت منك انك تسمح لي باش نستعملها في هذا الفيديو الجاي نتاعي. فهنا كان طالب من صديق ديالو باش يسمع له يستعمل واحد الصوره اللي هو ديجا تيحطها في البلوغ ديالو باش يستعملها في واحد الفيلم ديالو ايديكاتيف توعوي على حساب ضروره ديال الماء والاهميه ديالو وكيفاش المخاطر ديالو على لي زاتر فيفون على هاد البلانيت. اذا عندنا كذلك ميرسي دافونس شكرا مقدما ا بلس أشرف. غادي نبدا معكم المقارنه ما بين لا لتر الاولى اللي كانت لتر كونفونسيونيل لتر اداريه وما بين هاد لا لتر اللي نحكموا عليها انها لتر ديال اش ديال يعني ديال الصداقه ولا اميكال ديال لي زانيتي. فهنا بالنسبه لينا حنايا ديجا كانت عندنا يعني لي كوردوني ديال ليكسبيديتور في لا لتر كونفونسيونيل وعندنا لي كوردوني ديال لو ديستيناتور. هنا لاحظتوا ما عندناش لي كوردوني ديال من ديال لو ديستيناتور. بالنسبه للدات فراها موجوده في لي دو لتر. اذا هنا تنشوفوا في لا لتر اميكال فما كاينش عندنا لي كوردوني ديال لو ديستيناتور. لوبجي فهنا ما كاتبينش اوبجي فقط كاتبين ساليو. علاش؟ لانها ماشي رساله اداريه. ما محتاجينش اننا نديرو هاد البوليتيز ديال دوموند اوتوريزاسيون مسيو لو ديريكتور. يعني كلهم هاد العناصر هادو فتيتلاشاو الا ما كانش رساله اداريه. عندنا هذا تيتسمى لو كور ديال لا لتر. كذلك تيبقى لو كور دو لا لتر. هنا عندنا ميرسي دافونس تتكون هذه يعني عباره ديال الشكر من صديق الى صديق. وهنا كذلك عندنا ابليس وهي واحد بيس جوان اللي كان هو جوانيه مع هاد الرساله ديالو صوره باش يدرجها مع هاد لا لتر ديالو. اذا غادي نشوفوا من بعد ما شرحنا لي دو لتر غادي نمروا للجدول ديالنا. Je complète les deux tableaux suivants à partir des deux documents en utilisant des phrases complètes. يعني غادي نكملوا هاد الجدول نتاعنا انطلاقا من هاد الجمل وغادي نعمروا بجمل مفيده دي فراز كومبليت. عندنا ليكسبيديتور. اشنا هو ليكسبيديتور؟ كيف ما شرحت لكم في الرسالات بجوج، فالإكسبيديتور هو المرسل، الشخص اللي تيكتب لنا هذيك الرساله. لو ديستيناتور هو الشخص اللي تيتوصل بالرساله، المستقبل للرساله. لو جونغ دو ريلاسيون كي يوني لو ديستيناتور à l'expéditeur، يعني نوع العلاقة اللي تجمع ما بين المرسل والمرسل إليه. date de rédaction دي lettre، يعني لا دات وهو تاريخ تحرير هذه الرسالة. lieu de rédaction دي lettre، وكذلك مكان تحرير الرسالة. بالنسبة مطلوب منا أننا نحطو هذه المعلومات لا بالنسبة للعلاقة الأولى، الرسالة الأولى اللي كاينة في الباج 14 ولا الرسالة الثانية اللي عندنا في الباج 15. إذا الإجابة على هذا الجدول هذا كيكون كالتالي. إذا غنشوفوا الإجابة على الجدول المطلوب.
عندنا la lettre 1 la lettre 2 l'expéditeur. l'expéditeur دائما تنعاود نكرر وهو المرسل اللي تيرسل الرسالة. بالنسبة لا lettre 1 فهو أشرف الناصري. بالنسبة لا lettre 2 كان هو أشرف. destinataire بالنسبة لا lettre 1 monsieur le directeur. غادي نشوفوا نحاولوا أننا نكملوا أولا الرسالة الأولى ثم نمر إلى الرسالة الثانية. le genre de relation qui unit le destinataire à l'expéditeur يعني نوع العلاقة اللي تجمع ما بين المرسل والمرسل إليه وهي بروفيسيونيل يعني ما بين l'élève والديريكتور ما بين التلميذ والمدير نتاعو. بالنسبة la date de rédaction des lettres يعني la date تاريخ تحرير هذه الرسالة كان هو le 22 septembre 2017. 22 septembre 2017. Le lieu de rédaction des lettres يعني مكان تحرير الرسالة وهو فاس لو كوليج النور فاس. كان هادو هما لي رونسينمون ولا هادو هما المعلومات اللي تتعلقوا بالرسالة رقم 1. نمر إلى لا lettre 2. l'expéditeur هو أشرف. le destinataire المستقبل أو لا المرسل إليه وهو رشيد. le genre de relation qui unit le destinataire à l'expéditeur وهي يعني واحد العلاقة ديال اميكال ديال لاميتي. غنشوفوا لا date de rédaction des lettres كانت هي le 3 le mois 1 2018. lieu de rédaction des lettres كذلك المكان اللي تم فيه تحرير ديال هذه الرسالة وهو فاس. نمر إلى السؤال الثاني. Deuxième question, je compare les informations sur l'expéditeur dans les deux lettres. فهنا مطلوب لنا المقارنة ديال les informations المعلومات على l'expéditeur. l'expéditeur هو المرسل اللي يرسلنا الرسالة. فاش في هاد لي دو لتر اللي عندنا. بالنسبة مطلوب لنا نحطو المعلومات ديالاش لو نون دو l'expéditeur اسم المرسل اللي هو غادي ننزلوه هنايا وكذلك الاسم يعني الاسم العائلي والاسم الشخصي لادغيس كذلك العنوان مطلوب لنا التليفون ولادغيس ايميل وكذلك لا سيناتور. غادي نشوفوا لا لتر الاولى ونشوفوا لا لتر الثانيه. غنمروا للجواب اجابه مكتوبه. لا كوريكسيون بالنسبه لو نون دو l'expéditeur في لا لتر 1 وهو الناصري في لا لتر 2 غير موجود. Le prénom de l'expéditeur عندنا هو أشرف. لا lettre 2 هو أشرف كذلك. L'adresse بالنسبة لا lettre 1 هي 33 rue كرامة 30000 فاس. بالنسبة لادغيس في لا lettre 2 ما عندناش. تليفون كذلك ما عندناش لا في لا lettre 1 ولا في لا lettre 2. نمروا لادغيس ايميل عندنا ashrafnasiri@gmail.com. اما بالنسبه لا دوزيام لتر اللي هي اميكال ما عندناش الايميل. لا سيناتور في لا لتر 1 وهي اشرف الناصري. في لا دوزيام لتر وهي اشرف. page 16. 3. Je compare les informations sur le destinataire dans les deux lettres. فديجا قرينا لا لتر 1 et لا لتر 2. فهنا مطلوب لنا اننا نستخرجوا المعلومات ديال المرسل اليه في هاد جوج ديال الرسائل. اذا عندنا لو نون دو ديستيناتير يعني هنا غنعطيو الكنيه ديال المستقبل اولا اللي غنرسلوا ليه الرساله. البرينون دو ديستيناتير الاسم ديال المرسل اليه. لو ستاتيو سوسيال دو ديستيناتير كذلك الحاله الاجتماعيه تاعو. ولادغيس دو ديستيناتير العنوان تاعو لا بالنسبه الرساله الاولى ولا بالنسبه الرساله الثانيه. نون ديال الديستيناتير في لا لتر 1 ما كاينش كذلك في لا لتر 2 ما كاينش عندنا. البرينون كذلك ما كاينش بالنسبه لا لتر 1. بالنسبه لا لتر 2 كان هو رشيد. اما بالنسبه لا ستاتيو لو ستاتيو سوسيال دو ديستيناتير فهو لو ديريكتور دو كوليج بالنسبه لا لتر 1. بالنسبه لا لتر 2 ما عندناش. اما بالنسبه لادغيس دو ديستيناتير في لا لتر 1 عندنا كوليج النور فاس. بالنسبه لا لتر 2 ما عندناش لادغيس.
إذا لا كوريكسيون ديال الجدول نتاعنا غتكون على هاد الطريقة. بالنسبة لا لتر 1 ما عندناش لو نون دو ديسيناتور، ما عندناش لو برينون نتاعو، عندنا فقط ستاتيو سوسيال دو ديسيناتور اللي هي ديريكتور دو كوليج، وكذلك عندنا لادريس كوليج النور فاس. بالنسبة لا لتر 2 ما عندناش لو نون دو ديسيناتور، عندنا فقط لو برينون ديالو اللي هو رشيد. بالنسبة للستاتيو سوسيال دو ديسيناتور كذلك ما كايناش، وبالنسبة لادريس حتى هي غير موجودة. Je repère à partir de la première lettre les informations données dans chaque zone. إذن فعندنا هادو هما لي زون. ناخدو هذا بحال واحد الفورمولير ديال واحد اكزامبل نتاع الرسالة. إذا شنو غادي يكون عندنا هنايا؟ فدائما تتكون هي لي كوردوني دو ليكسبيديتور. لي كوردوني ديالاش؟ ديال المرسل. ليكسبيديتور هو المرسل. بالنسبة لبي هنا تنكتبو lieu et date de l'expéditeur. كذلك تنكتبو تاريخ وكذلك المكان ديال l'expéditeur. فهنايا تنكتبو l'objet الموضوع. اما هنايا فتنكونو تنكتبو لي كوردوني دو ديسيناتير، يعني المعلومات على من على المرسل اليه. اما او فتكون هي فورمول دابيل، العباره ديال يعني هذيك فورمول دابيل. اف سيكون انتروداكسيون، تيكون واحد التقديم ولا مقدمه ديال هذيك لا لتر. بالنسبه لهنايا دائما تكتبوا لو كور دو لا لتر، كور دو لا لتر. جي فهي فورمول دو بوليتيس، فورمول دو بوليتيس. اما اش لا سيناتور. بالنسبه لاي الا كانت عندنا تنديرو هنايا البياس جوان، بي جي بياس جوان. اذا غادي نمروا الاجابه مكتوبه. إذا كان هذا هو السؤال ديالنا. جو ريبير à partir de la première lettre les informations données dans chaque zone. إذا لا زون A وهي coordonnées de l'expéditeur، والمعلومات على من على المرسل. B lieu et date de l'expéditeur. بالنسبة لهنايا عندنا D objet الموضوع ديالنا. C coordonnées de destinataire المعلومات على المرسل إليه. بالنسبة ل فورمي دابيل. بالنسبة لأف انتروداكسيون، هنا تكون مقدمة. في الوسط يكون عندنا كور دو لا لتر. الأسفل منه عندنا في الجي فورمي دو بوليتيس. إذا بقى لنا غادي نمرو لأش و إي. بالنسبة لأش لا سيناتور، وبالنسبة لإي بياس جوان، بي جي بياس جوان ولا بياس جوانت. فهادو هما يعني جميع لي كوردوني ولا جميع لي زانفورماسيون اللي سنملؤوا بهم هذيك الاستمارات ديال لا لتر، وتتكون بهذا لوردر هذا. اذا اعيد بعجاله. عندنا هنايا ا كوردوني دو ليكسبيديتور، بي ليو دو اي دات دو ليكسبيديتور، دي اوبجي، سي كوردوني دو ديسيناتير، او فورميل دابيل، اف انتروداكسيون. بالنسبه للوسط عندنا كور دو لا لتر، G formule de politesse. بالنسبة H la signature. I pièce jointe. 5. J'explique le sens des initiales PG à la fin de la lettre. فمطلوب منكم انكم تشرحوا هاد المختصرات ولا هاد لابريفياسيون ديال PG شنو هو. فبالنسبة لبي بياس، جي جوانت. لي بيس جوانت هما هادوك المرفقات اللي تيكونوا في واحد لا لتر. من غير لا لتر تيكونوا مرفقات، يعني ورقات اخرين معهم، بحال تكون عندنا سي في، وتيكونوا كذلك هادوك لي ديبلوم، وتيكونوا هادوك الشواهد اللي عندنا من غير داك سي في. اذا هادوك تيسموا مرفقات. امور 6A. Je repère dans les deux lettres. فمطلوب منا في هاد الجدول هذا اننا نملؤوا الفراغات ديال لا لتر 1 الى لا لتر 2 بهاد لي زانفورماسيون. عندنا le pronom personnel employé pour s'adresser au destinataire. فهنا مطلوب منا اننا نستخرجوا من النص اللي كاين عندنا في لا لتر 1 البرونوم بيرسونيل اللي استعملناه. فاستعملنا vous. لماذا؟ لاننا عندنا واحد الرساله اللي هي اداريه، يعني لتر كونفونسيونيل. بالنسبه لا لتر 2 استعملنا tu. علاش؟ لانها كانت واحد الرساله اللي هي من صديق الى صديق. امر لا فورمول دابيل. لا فورمول دابيل اللي استعملت في لا لتر 1 مسيو لو ديريكتور. هذه هي العباره اللي استعملناها في الفورمول دابيل بالنسبه لا لتر 1. بالنسبه لا لتر 2 وهي شير امي رشيد.
cher ami Rachid. نمروا la formule de politesse finale. فهنا عندنا في la lettre A موجودة وحاضرة la lettre يعني الفورميل دو بوليتيس. أما بالنسبة لا lettre 2 ما عندناش. بالنسبة لا lettre A كانت العبارة وهي دون ليسبوار والجملة مطولة. بالنسبة لا lettre 2 ما محتاجينهاش لأنها رسالة اللي هي عادية. بالنسبة الرسالة اللي تكون إدارية دائما تنستعملوا فيها لا فورميل دو بوليتيس. أمر l'expression pour demander une autorisation يعني العبارة اللي استعملناها باش نطلبوا هذاك الطلب ديالنا. بالنسبة لا lettre 1 كانت je sollicite votre autorisation كانت هذه هي العبارة. أما بالنسبة لا lettre 2 puis-je utiliser des photos nommées كانت هذه هي العبارة بالنسبة لا lettre 2. أمر le registre de langue utilisé هنا كان بالنسبة لا lettre 1 بحكم أنها رسالة إدارية كان كورون. أما بالنسبة لا lettre 2 كان فاميليي. أمر إلى الإجابة مكتوبة بالنسبة لا lettre 1 فعندنا le pronom personnel est employé pour s'adresser au destinataire فهو vous. لا lettre 2 عندنا tu بحكم أن هذه رسالة اللي هي إدارية وهذه رسالة اللي هي عادية. لا formule d'appel اللي عندنا في لا lettre 1 monsieur le directeur. أما بالنسبة لا lettre 2 لا formule d'appel عندنا cher ami Rachid. كذلك عندنا الفورميل دو بوليتيس فينال بالنسبة لا lettre 1 dans l'espoir. وكذلك عندنا الجملة مطولة ممكن لكم أنكم تكتبوا هذيك الجملة. بالنسبة لا lettre 2 فما عندناش بحكم أنها رسالة عادية ما تحتاجوش الفورميل دو بوليتيس. L'expression pour demander une autorisation بالنسبة لا lettre 1 عندنا je sollicite votre autorisation يعني محتاج السمح ديالك ولا l'ordre ديالك. أما بالنسبة لا lettre 2 puis-je utiliser des photos nommées كان هذا هو هذه هي l'expression pour demander une autorisation. غنمروا le registre de langue utilisé بالنسبة لا lettre 1 فكان كورون. أما لا lettre 2 ففاميليي بحكم هنايا كانت رسالة إدارية. أما هنا فهي رسالة عادية. نعيد لو registre de langue utilisé بالنسبة لا lettre 1 فكانت كورون بحكم أنها رسالة إدارية. أما بالنسبة لا lettre 2 فهي فاميليي بحكم أنها رسالة عادية من صديق إلى صديق. B. Je compare les deux lettres pour dégager les points de ressemblance et de différence. فمطلوب منا أننا نقارنوا الرسالتين من أجل استخراج نقط الاشتراك وكذلك الاختلاف ما بين الرسالتين اللي سبقنا وقريناهم lettre 1 et lettre 2. غادي نمر باش نشوف معكم الاختلاف مكتوب تما نشرح لكم. إذا بالنسبة للنقط ديال الاشتراك اللي هما تيتشاركوا ما بين لا lettre 1 ولا lettre 2 هما لي بوين دو ريسومبلونس. بالنسبة لنقط الاشتراك هما ليو اي دات المكان والزمن. فكذلك فورمول دابيل يشتركوا في الفورمول دابيل وفي لا سيناتور. هادو هما لي 3 بوين ديال ريسومبلونس. اما فاش يختلفوا لي بوين دو ديفيرونس كاين عندنا الاوبجي ولي بيس جوان لي كوردوني. فهنا تيختلفوا في الموضوع ان الموضوع ديال الرساله اداريه ماشي بحال الموضوع ديال الرساله اللي هي عاديه. وكذلك في دوك المرفقات اللي تنجوانيو مع الرساله نتاعنا. اذا النقط ديال الاشتراك تيكون في ليو اي دات الفورمول دابيل وفي لا سيناتور. والنقط ديال الاختلاف تيكونوا في لوبجي وفي البيس جوانت كوردوني. Petite C. Je justifie l'emploi de pronoms personnels employés dans les deux lettres pour s'adresser au destinataire. هنا مطلوب منا أننا نعلو الإجابة ديالنا علاش نزلنا فو بالنسبة الرسالة الأولى اللي كانت هي رسالة كونفونسيونيل وعلاش نزلنا تو برونون كبرونون بيرسونيل في لا lettre 2 لأنها كانت رسالة عادية. ديجا شرحتها لكم ولكن غادي نمروا إلى الإجابة المكتوبة. فلا كوريكسيون ديال السؤال كانت كتالي on utilise le vouvoiement pour exprimer la politesse وتنستعملوا السيومون يعني لأنها lettre personnelle. علاش استعملنا فو؟ من أجل يعني التعبير عن الاحترام والتقدير أن هذه كانت رسالة كونفونسيونيل رسالة إدارية. أما بالنسبة لتو فتكون رسالة lettre personnelle ما تنستعملوش فيها
الفوفومون تنستعملوا فيها تيتومون. اذا هذا هو الفرق ما بين الفو و tu. علاش استعملنا هاد لي برونون بيرسونيل مختلفين في هاد لي دو لتر. جو روتيان. بالنسبه لجو روتيان عندنا فيش نيميرو 1 فورم دو لا لتر كونفونسيونيل اون جلوبال. يعني بالمجمل غادي نحاول نشرح لكم هاد الرساله الكونفونسيونيل. ديجا تكلمت عليها من البدايه ديال لي فيديو ديالي. الرساله الكونفونسيونيل وهي رساله اداريه. خدينا انها رساله اداريه، هنا غادي نعرفوا الشكل ديالها، كيفاش خصنا نحطوا لي زانفورماسيون في هذيك الرساله. اذا غادي نوظفوا هنا دائما تيكون عندنا المكان والزمان ديال المرسل ديال الرساله. هنا تيكون عندنا المرسل اليه، تيكون الاسم ديالو وتيكون كذلك العنوان ديالو. تنجيو نكتبوا الموضوع. ما تنساوش ان هنايا تيكون عندنا كذلك لي كوردوني ديال المرسل ديال ليكسبيديتور. هنا تيكون عندنا العنوان ديال ليكسبيديتور. هنا الموضوع تنكتبوا الموضوع ديالنا. هنا كذلك تنشوف الريفيرونس المرجع، الا عندنا شي مراجع تنزلوهم. فورمول دابيل هنا تنكتبوا ا مسيو لو ديريكتور ولا ا مدام لا ديريكتريس على حسب لمن حنا موجهين هذه الرساله تاعنا. انتروداكسيون تكون واحد البدايه. هنا ضروري ديك البدايه اللي فيها الاحترام والتقدير وهكا. تندخلوا كذلك تنديروا ديفلوبمون. هنا تيكون لو كور دو تكست. لو كور دو تكست هنا تنطولوا تنحطوا شنو بغينا من هذه الرساله. واش هي رساله طلب سماح، يعني دوموند دوتوريزاسيون، دوموند ديالهاش، دوموند دومبلوا، دوموند ديالهاش. هنا تنكتبوا الموضوع ديالنا، موضوع النص ديالنا، يعني لو كور دو تكست. كونكلوزيون في النهايه تنختموها وتنشوف اخيرا تنختموا الرساله ديالنا بالكونكلوزيون وتنمشيو باش نعطيو واحد العباره ديال الاحترام والتقدير، يعني فورمول دو بوليتيس. ولا بد هاد العناصر كلها خاص يكونوا في واحد لا فورم ديال لا لتر كونفونسيونيل اللي هي رساله اداريه. يعني الى اختل هذا عنصر من هاد العناصر فرص تنقص لكم النقطه ديال الفرد ديالكم. يعني تحترموا هاد العناصر واحد، يعني تحطوهم وتوظفوهم في الرساله نتاعكم. اذا فورمول دو politesse, veuillez monsieur le directeur accepter mes salutations les plus distinguées. يعني تكتبوا واحد العباره ديال الاحترام والتقدير في لافان ديال الرساله ديالكم. واخر شيء تحطوا تديروا لا سيناتور، الاسم ديالكم ولا سيناتور. هنا بياس جوانت، الا كانوا عندكم شي موافقات ولا شي حاجه اللي غادي تنزلوها تكتبوا بياس جوانت بي جي وتحطوهم هنا تكتبوهم. اذا كان هذا هو لا فورم دو لا لتر كونفونسيونيل بالمجمل. ولا بد انكم تحترموا جميع العناصر اللي منزله هنايا، من لا دات العنوان وتاريخ المرسل. هنا تكون لي كوردوني ديال المرسل، هنا تيكونوا المرسل اليه الاسم والعنوان، وكذلك هنا الموضوع، كذلك الفورمول دابيل ا مسيو ديريكتور او بيان ا مدام لا ديريكتريس. لانتروداكسيون المدخل ديالكم تيكون دائما هو بالاحترام بالبوليتيس. ديفلوبمون كذلك هنا تيكون عندنا لو كور دو تكست، تنكتبوا فيه شنو هو الغرض ديالنا من هذه الرساله. كونكلوزيون في النهايه تنمشيو باش نكتبوا العباره ديال الاحترام والتقدير، فورمول دو بوليتيس. اخر شيء تنزلوا لا سيناتور، تيكون نحطوا النون برينون ديالنا ونديروا لا سيناتور، نمشيو نرافقوهم باش بلي بياس جوان، يعني الموافقات. وهكا نكونوا كملنا الرساله ديالنا وحققنا جميع العناصر، وتما فاش غادي النقطه ديالنا كامله. وبالتوفيق للجميع.